أنا وعدتكم أني أطلع لكم أوراق ملكيتي للقصر، وهذه لا لا صدق في ناس مجانين، ناس فعلا مجانين. حتى سياراتي الفارهة يقولون ما يبلي. إيه لو ما هي لي بالله أحد بيستاجر سيارة أبد الدهر تقعد عنده دائما وأبدا، دائما وأبدا. عمركم قد شفتوا أحد عنده سيارات تظل معه دائما وأبدا مستاجرها؟ سياراتي ملكي، الألبينا، الرولز رويس، اللامبورجيني. قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم أيها الحاقدون الحاسدون.